خلاص يا عم ما تزعلش نفسك. هو الدكتور قال لك ايه يا اسلام؟ الدكتور قال لي باذن الله لما تعمل العمليه هتفتح. يا رب. انا عايز عشان انا اتخنقت. شايف البحر؟ اتفضل يا فندم، الريد بول والماء. ايه ده؟ انا لو اعرف ان ده اللي قاعد معاك اصلا انا ما كنتش جيت نزلت الاوردر. انت برضو جيت تاني؟ اسلام انا هخش على الاوضه يا اسلام. طب ما خليك قاعد معايا شويه يا مصطفى. لا هخش. هتخش الاوضه ليه طيب؟ طب اوصلك. لا وبعدين انت بتتكلمي كده ليه؟ هو ده اخو حضرتك؟ ايوه اخويا. انت بتتكلمي كده ليه يعني؟ هو ماله في حاجه؟ انت اخرك هنا تشتغلي، ما تساليش كتير. لا هنسلم حضرتك مشروب وبس. بعد اذنك تكلمني باسلوب محترم اكتر من كده. اخوك ده وانا بنزل له الطلبات كان هيمسك ايدي. كان هيمسك ايدك؟ على فكره اخويا مش بيشوف. ايه؟ لو كان هيمسك ايدك يبقى كان هيمسكها من غير قصد. ايه؟ طب خلاص يا فندم ماشي. حضرتك انا هاخد المشاريب دي واجيب لكم ريد بول ساقعه غيرها. لا مش عاوز حاجه، سلام. يا لهوي ما بيشوفش ده، انا لازم اروح اعتذر له. انا عملته ده. ايه نقعد على المرجحه؟ ماشي. ايه ده؟ بس دي عليها حد، مش ده اللي هو اللي مسك ايد البنت. انت اسلام اسلام مين يا عم؟ قوم بكلمك. المرجحه دي بتاعت الكابلز بس، فاهم؟ انا بس مستني اسلام وهقوم على طول. طب قوم بس، قوم يا عم، بلا اسلام بلا غيره، روح. ايه ده؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ انت اتجننت؟ جننت؟ قوم معلش. هو انت هو مش ده اللي مسك ايدك؟